السلام عليكم اخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا بخير. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم وعلى التشجيعات الزوينه اللي كتخليو لي في التعاليق. الله يجعلها في ميزان حسناتكم. كنتمنى تزيدوا مازال تدعموا القناه ديالي لان محتاجه للدعم ديالكم باش ان شاء الله نتشجع ونعطي احسن ما عندي. مرحبا بكم في قناه متنوعات فاروق. اليوم ان شاء الله غادي نعطيكم وصفه مفيده بالنسبه للصحه ديالنا والصحه ديال وليداتنا. اول حاجه نصلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. ثاني حاجه كنتمنى تتبعوا معايا الفيديو للاخير، تضغطوا على الجرس باش تدعموا لي القناه ديالي، ديروا لي لايك وتخليوا لي التعاليق ديالكم. بسم الله. نعطيكم المقادير. عندي بصله حمراء وعندي العسل الحر. بالنسبه للعسل الحر راه غني عن التعريف، يعني مفيد بزاف للصحه ديالنا، والبصله كذلك. بالنسبه للبصله راه انتيبيوتيك طبيعي اللي كتقضي على بزاف الامراض وبزاف الميكروبات، والاطباء كينصحوا بالتناول البصله بكثره، خصوصا في هذه الفتره اللي فيها يعني الفيروس ديال كورونا. كنطلبوا الله سبحانه وتعالى يرفعوا علينا يا رب. كما قلت لكم يعني البصله مفيده للصحه ديالنا والصحه ديال وليداتنا. كيف ما شفتوا انا عندي بصله كبيره، ضروري تكون بصله حمراء. انا خديت بصله كبيره لان غادا ندير لكم بها جوج طرق، يعني هاد الوصفه هذه غادا نقدمها لكم ان شاء الله بجوج طرق، وانتم غادي تختاروا اللي غادا تناسبكم ان شاء الله. بالنسبه للطريقه الاولى غادا نشلض البصله ديالي، يعني من الاحسن انا نشلضها رقيقه كيف ما كتشوفوا. انا غادا نشلض البصله ديالي رقيقه مزيان. انا فضلت ندير لكم الطرق بجوج لان ماشي كلشي غتعجبوا البصله محكوكه. هذاك الشيء علاش درتها لكم بجوج، وانتم غادي تختاروا اللي تناسبكم. انا شخصيا كنفضلها مشلضه لان البصله فاش كتحك يعني كتولي مجهده اكثر كيف ما كتشوفوا. بالنسبه لهاد الوصفه هذه راه بزاف يعني مفيده، يعني كتقضي على بزاف ديال الامراض وبزاف ديال الميكروبات. كتصلح يعني الرواح، اولا كنعرفوا يعني في هذه الفتره ديال البرد كيجي الرواح والبرد كيمرض الواحد، يعني ديروا هذه الوصفه هذه راه كتقضي على الامراض وكتصلح حتى الناس اللي عندهم الضيقه، كتصلح بزاف د الحوايج، مفيده بزاف. ما نكرهوش نتناولوها كل نهار ونولفوها حتى الوليدات ديالنا ان شاء الله. بالنسبه للطريقه الثانيه انا غادا نحك البصله ديالي. بالنسبه لي انا غنحكها في الحكاكه متوسطه، نتوما تقدروا تحكوها فاش ما بغيتو. كيف ما كتشوفوا نحكها مزيان، يعني تقدروا تحكوها تاخذوا ليها غير الماء ديالها، ولكن من الاحسن يعني تناولوها كلها، وتقدروا تزيدوا عليها اضافات اخرى يعني بحال الحامض، عصير الحامض والقهوه سريعه الذوبان. بالنسبه لهاد الخلطه هذه كتصلح الحلاقم. يعني هاد الوصفات اللي كندير معاكم راهم مجربين، ما نقدرش ندير معاكم شي وصفه اللي ما جربتهاش انا شخصيا واللي ما متاكداش منها، مستحيل نديرها لكم، لان كنتحمل المسؤوليه امام الله سبحانه وتعالى على اي وصفه كنعطيها لكم، حيت اي حاجه ما غاداش نبغيها لراسي ولوليداتي يعني ما نقدرش نعطيها لناس اخرين. كيف ما كتشوفوا غادا ناخذ معلقه كبيره ديال العسل الحر،
انا بالنسبه لي العسل الحر عندي شويه مجمد، لان هاد الفتره ديال البرد كيكون بحال هكا. يمكن لكم تسخنوه شي شويه باش يتخلط يعني دغيا. بالنسبه لي انا غادا نحاول نخلطو غير بحال هكا حتى يتخلط ليا مع البصله ديالي مزيان. كما قلت لكم هاد البصله اللي محكوكه يعني تقدروا تزيدوا معها شويه ديال العصير الحامض والقهوه سريعه الذوبان، كتصلح للحلاقم. هذه مجربه وكلهم هاد الوصفات اللي عطيتكم مجربين. بالنسبه للطريقه الثانيه اللي شلطت فيها البصله ديالي، نخويها في زلافه اكبر باش نخلطها، حتى هي غنضيف ليها معلقه كبيره ديال العسل الحر. انا شخصيا كنفضل يعني هاد البصله مشلضه، لان ما كتكونش حاره بزاف، وكنظن حتى الوليدات الصغار يعني ما يقدروش على البصله محكوكه. كيف ما كتشوفوا غادي نخلط البصله ديالي. بالنسبه للبصله مشلضه يعني تقدروا تحتفظوا فيها في الثلاجه نهار كله او يومين، ماشي مشكل، غير تغطوها مزيان وتبقاو مره تناولوا منها معالقه. وكذلك الوليدات ديالنا لان ما غاديش يقدروا على يتناولوها كلها في خطره، يعني مره تعطيوهم معالقه حتى يكملوا الكميه اللي حضرتوا ليهم. كيف ما كتشوفوا يعني بالنسبه للوقت اللي نتناولوا فيه هذه الوصفه هذه نقدروا نتناولوها في اي وقت، يعني نقدروا نخلطوها مع الصباح ونبقاو النهار كله كناخذوا منها معالقه ماشي مشكل حتى نكملوها، هذه الكميه هذه يعني بصله متوسطه. وبالنسبه اللي عندهم الرواح يقدروا ياكلوها في الليل ويتغطاو مزيان يسخنوا، وباذن الله سبحانه وتعالى راه الصباح كيصبح الواحد يعني ما فيه والو. كنتمنى هذا الفيديو اللي قدمت لكم اليوم ينال الاعجاب ديالكم. جربوا ردوا عليا في التعاليق، وفاش تكتبوا لي شي تعليق كتبوا في اخر فيديو حطيته باش نشوفوا ان شاء الله ونرد عليكم. كنتمنى تجربوها كما قلت لكم. شكرا لكم بزاف على المتابعه، وما تنساوش الى عجبكم الفيديو تبارطاجيو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.